قال لي الوريقات الله يخليك. باه كيتصحابو غيلعب بالمخزن، جبد لهم شي وراق ما ديال la CNSS. جا قال لهم الوراق، لا عطاه الوراق ويقول ليه السيد l'assurance، لا الضريبة ولا visite ديال العينين. قال لي كاينين. طبيب العينين. باه تيدير الصباع السماتي بادي لداخل، تيدير لها ويجبد واحد الورقه، قال لي سيدي واش كتضحك علينا؟ هضره ديال الدواء. ويبقى يقلب ويجبد لي واحد الورقة اخرى، قال لي ما انت ما عندكش اش تنص علينا. قال لي كاينه. هذا هو يقول لي دابا غنعيطوا للجندر وراه العلبة الصوتية. انا مهدي وناعس، مهدي قال لك بغا يصوني واحد السيد، مهدي هو النمرة طافيش. قال لباه لا راه هو يصوني ليا دابا. قال لي البوليس يصوني، لا ويجي dépannage مجبده جاية ويضرب لها الكروشي. تسمع باه تقول مول dépannage واش غنزدحها؟ اش كيقول لي مول dépannage؟ خدمتي غنزدحها. بروش هو قال لها الرق الرق الرق. قال لي الروبي. طلعوها. قال لي الروبي. طلعوها وقلنا له واش تخلينا انا الحلاوه؟ قال لي لا تركبوا. وحنا نطلعوا فوق ال dépannage راكبين، الوالد دار له واحد الكاسكيطه، موطار قدامنا وموطار مورانا، ترى الكار ديال الجيش الملكي غاد تنديروا لعباد الله وغاديين بينا. مشينا شحال بركوا على باه، شاري حولي هذا ب 80 وزيد عليها 30000 ديال المخالفه، 110 ضروبه. عيط. كاع قادوا ليه المخالفه، خلص باه 30000.